بعيدا على style الرمضاني، دابا غادي نشوفوا style اللي غادي نلبسوه في الربيع والصيف وتقام علينا بواحد الثمن اللي رخيص. اختاريت لكم هذا le style ديال les ensembles exprès حيت كيجي simple و la simplicité اللي كنقلبوا عليها باش نقدروا نبدعوا فيها كما بغينا. donc l'ensemble كيجي هكا في الوان ربيعيه وصيفيه، تقدروا تختاروا اللون اللي بغيتو، كيف ما تقدروا تدخلوا عليه ال noir ولا البيض اللي كنتو ما كتزعموش على الالوان. المهم في هادشي هو انك ما تفوتيش ليا ثلاثة الالوان في ال outfit ديالك، باش نقتصدوا على راسنا ونعاودوا نلبسوا طريقه اخرى. ناخذوه الفوق ديالو باش يبان بحال شي كيمونو، تيشيرت ابيض، سريويل ديالك اللي عزيز عليك وكيجيك زوين ديال الجين، سبرديله بيضاء ولا شي صبيبيط ابيض، والزيف الا كنتي حجابيستا بدعي فيه على حسب اللون اللي خديتي انت ديال l'ensemble. وانا كنضمن لك الا خديتي اي لون غتقدري تدخلي ليه اما الباج ولا الالوان ال nude وغادي يجي زوين، او ممكن تلبسي نفس اللون في الزيف مع الكيمونو حتى هي كتجي زوينة بزاف. الا باقيين تعقلوا كنت حطيت لكم فيديو في الصيف قلت لكم الا لبستو تيشيرت ابيض مع سروال بيج وسبرديله بيضاء كونوا متاكدين اي حاجة غتزيدوها من الفوق غتجي زوينه. وها هو الدليل، لبست كاع الفوق ديال les ensembles كاملين جاو واعرين. حتى البنات اللي كيلبسوا غير le style ديال les jupes تقدروا حتى نتوما تلبسوا، غير ديروا نفس اللون في التيشيرت وفي la jupe ديالكم وبدعي في الزيف كيف ما بغيتي. على le style كيجي مريح بزاف، ما نكذبش عليك، حتى السراول ديالهم كيجيو confortables، تقدروا تلبسوهم مع les chemises اولا les vestes اولا اي حاجة مطلوقه. وها انت يا اختي ضربه ليا بزاف ديال les styles بقطعه واحده. وشعار الحبانات ما يكونوش مسمومات، داكشي علاش نخلي لكم la page مين تقديتو تحت la vidéo، الثمن زوين، وطاغيو ليا صاحبتكم. bisous.